نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الإيمان بالقدر وأثره. إخوة الإيمان، إن الله تعالى جعل الإيمان بالقضاء والقدر وهذا الدين مبنيا على 6 أركان عظام، ألا وهي ركن الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، والإيمان بالقدر خيره وشره. فهذه 6 أركان. فلنعرف ما هو القدر. القدر هو علم الله السابق الأزلي للأشياء قبل وقوعها، وكتابته للأشياء مفصلة، وذلك قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. وعموم مشيئته النافذة في خلقه، وعموم خلقه سبحانه للأشياء كلها. فهذا هو القدر عند الصحابة وعند أهل السنة والجماعة. ولو شرحنا أكثر فنقول أن المؤمن يؤمن بأن الله تعالى علم الأشياء كلها، ولا يقع في ملك الله تعالى شيء لم يكن علمه، لأن الله تعالى يعلم كل شيء. وكذلك إن الله تعالى قد شاء أن يقع هذا الشيء فيقع. ما أراده الله كونا فلا بد أن يقع، وما أراد الله ألا يقع فلا يقع. ومشيئة العباد تحت مشيئة الله تعالى. قال تعالى: وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. وكذلك كتابة الأشياء، ومعنى ذلك أن الله تعالى قد كتب مفصلا ما يقع إلى قيام الساعة، وذلك قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. قال تعالى: إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. وكذلك يؤمن المؤمن بأن ما يقع قد خلقه الله. فالحياة خلقها الله، والمرض خلقه الله، وذهاب المال والمنزلة خلقه الله،
فأفعال العباد كلها خلقها الله، وهذا هو القدر عند أهل السنة والجماعة. ولكن لا عقيدة الجبر في الإسلام، فإن الله تعالى لم يجبر أحدا أن يفعله. قال تعالى: وهديناه النجدين، إما أن يختار طريق الخير وإما أن يختار طريق الشر. فعلم الله تعالى وكتابته للأشياء ليس إجبارا، وإنما هو لقيام الحجة على العباد، لكن التوفيق من الله. المؤمن إن عمل صالحا فهو يعتقد أن الله أعانه على هذه الأعمال الصالحة حتى ولو اختاره. وأما الفاجر والكافر والمنافق فقد تركهم الله لأنفسهم، وذلك بسبب أعمالهم. قال الله تعالى: فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. إخوة الإيمان، إن عقيدة القضاء والقدر فائدتها أن المؤمن لا يأسى ولا يحزن على ما فاته من الدنيا، ولا يفرح بما آتاه الله. قال تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، إذ نحن نؤمن بالقضاء والقدر، فما هو المطلوب منا وما هو المطلوب من أي مؤمن؟ عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعملوا فكل ميسر لما خلق له، فالمطلوب من المؤمن العمل. وإن الله عز وجل يقول: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. فرتب التيسير على الإيمان والإعطاء والتصديق، ورتب التعسير على التكذيب وغيرها. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وأوصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.